الرحيم. اللهم قد جئناك بجمعنا متوصلين وببابك لائبين وعلى أعتابك سائلين، فلا تطردنا خائبين، واغفر لنا ذنوبنا أجمعين، واغفر لنا ذنوبنا أجمعين، وأعتق رقابنا ووالدينا والمسلمين أجمعين. اللهم اجعل الموت خير غائب ننتظره، والقبر خير بيت نعمره، واجعل ما بعده خيرا لنا منه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا في قبورنا النور والفرحة والسرور، وأجزنا بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا. اللهم اجعلنا بهذا القرآن مصدقين، وفيما عندك إلهنا راغبين، ولرحمتك يا مولانا طالبين، وعن السيئات عازفين، ومن المحرمات بعيدين، ومن عقابك خائفين. واحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والأبرار والصالحين، ولا تجعلنا يا مولانا ممن استهوتهم الشياطين وشغلتهم الدنيا عن الدين وأصبحوا من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين. اللهم إنا عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو أعلمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا، وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء ولأذهاننا جلاء ولذنوبنا ممحصا وعن النار لنا مخلصا وفي القبر لنا مؤنسا وإلى الصراط مرشدا وإلى الجنة دليلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين، ولا تجعلنا يا مولانا ممن استهوتهم الشياطين وشغلتهم الدنيا عن الدين وأصبحوا من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين، واجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابه ويتلوه حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله اللهم شاهدا لنا يوم القدوم إليك، حجة لنا يوم الوقوف بين يديك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم انقلهم جميعا من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جنات الخلود في سدر مخدود وطلح مندود وظل ممدود. اللهم اجعلهم في بطون الألحاد مطمئنين وعند السؤال ثابتين وبالحق ناطقين وعلى الصراط مهتدين وفي جنات الفردوس ساكنين ونحن معهم يا رب العالمين ووالدينا ومن لهم حق علينا والمسلمين أجمعين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم أعد علينا شهر الصيام والقيام واجعل عامه عام خير وبركة وسلام واغفر لنا ما اقترفنا فيه من الذنوب والآثام وتقبل منا جميع ما قدمنا فيه من الصيام والقيام والصلاة والدعاء والزكاة والصدقات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اخذل أعداءنا وانصر مجاهدينا واحفظ إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ميتا إلا رحمته. اللهم لا ميتا من المسلمين إلا رحمته ولا عدوا للإسلام إلا خذلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عن الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم برحمتك يا أرحم الراحمين. ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من علينا بتوبة قبل الممات وارحمنا عند الممات. اللهم ارحمنا إذا جاءت سكرات الموت. اللهم ارحمنا إذا جاءت سكرات الموت.
اللهم ارحمنا إذا نصب الصراط، اللهم ارحمنا إذا زفرت النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. غفرانك غفرانك، لا إله إلا أنت، لا إله إلا الله، ذو الملك والقوة والجبروت، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا اشتقنا لرؤية حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، فاحشرنا اللهم معه وأوردنا حوضه. اللهم خذ بأيدينا في يده إلى جنات النعيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا اشتقنا إلى صحابته المكرمين، فيا ربنا لا تحرمنا أجرهم، فيا ربنا لا تحرمنا أجرهم، واحشرنا معهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نشهدك أننا نحبهم ونحب من يحبهم، فاحشرنا ومن أحبهم معهم يا رب العالمين. ولعن اللهم من لعنهم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا أجر شهر رمضان، اللهم لا تحرمنا أجر شهر رمضان، اللهم لا تحرمنا أجر شهر رمضان، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا ورقاب أخواتنا ورقاب أصدقائنا ورقاب مشايخنا ورقاب جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأضل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا،
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.